الاحتجاجات الطلابية اليوم 27/1/2020، مثل ما تشوفون مستمرين طلاب الجامعات. وين الملايين؟ كلها كذب كلها كذب. هاي المظاهرات مستمرة الطلابية المليونية. هاي يوم 27/1/2020. هلا وحسون، الله يسلمك. مغلق. شلون الصحة؟ ايوه دق عليك مغلق. هاي بعد، وهاي مثل ما تشوفون المسيرة الطلابية 27/1/2020. على حسين وين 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 الملايين؟ ولا كذب ولا كذب على حسين.